الدراري في هذا الفيديو هذا غادي نريزومي شنو درنا في ليكزيرسيس باش بينا هذه ديفيرونسيابل اي دو كلاس سي 1. اول حاجه باش نشوفوا لا فونكسيون واش ديفيرونسيابل خاصنا نشوفوها بعدا واش كونتينيو. قلنا من تكون اف اي ديفيرونسيابل هذا امبليك كو اف اي كونتينيو، ومن كتكون اف ني با كونتينيو النيغاسيون ديال هذه امبليك كو اف ني با ديفيرونسيابل. دونك اول حاجه خصني نشوف لا كونتينيويتي عاد ندوز للستاد ديال الديفيرونسيابيليتي. الكونتينيويتي في البوان 00 غادي ندوز بلي كوردوني بولار. عندي اف ار كوس ثيتا ار سينوس ثيتا هي ار 4 كوس كاري سينوس كاري ثيتا على ار 2 inférieur à R2 tend vers 0 lorsque R tend vers 0. Donc F est continu. Nous faisons d'abord la différenciabilité. أول حاجة في la différenciabilité غادي نشوفوا لا ديريفي بارسيال في البوان 00 بارابور لاكس و بارابور لايكغيك. غادي نحسبوهم لان نحتاجهم في ديك الفورمول باش نبين لا ديفيرونسيابيليتي. عندي لا ديريفي بارسيال د اف بارابور لاكس في بوان 00 هي الليميت لورسك اكس طون فير 0 ديال اف د اكس 0 موان اف 00 سور اكس ايكال 0. De la même façon, هنايا هي بارابور ايكال ا 0. وباش نبين لا ديفيرونسيابيليتي خاصني نبين هاد ليكسبرسيون اف ديال اش كا موان اف 00 موان اش موان كا خاصني نبين بان هادي طون فير 0 لورسك اش كا طون فير 00. سمحوا لي ما عنديش لاسباس بزاف. هنايا عندي ليماج ديال 00 ها هي 0. لا ديريفي بارسيال بارابور اكس في بوان 00 هي 0. هادي عاوتاني هي 0. دونك شنو بقى ليا؟ بقات ليا اف د اش كا على اش لا نورم د اش كا خاصني نبينها طون فير 0. هنايا بوغ سامبليفي غادي نخدم بلا نورم 2 حيت كتجيني ساهله في الحساب. هنايا نعوض غتجيني اش كاري كا كاري ار بارون sur h carré plus k carré à la puissance 3 sur 2. ندوزو لي كوردوني بولار غتجيني r4 cos carré θ sinus carré θ على r3 وهذه tend vers 0 lorsque r tend vers 0. Et par conséquent, la fonction f est différenciable sur le point 0, 0. Donc f est différenciable en 0, 0. هنايا غادي نشوفو من بعد ما بينا لا ديفيرونسيابيليتي في البوان 0, 0 قالك est-ce que f est de classe C1. باش نبين بان اف دو كلاس سي 1 كنشوفو لا كونتينيويتي ديال لي ديريفي بارسيال. في فونكسيون ا اون سول فاريابل من تكون اف دو كلاس سي 1 خاصها تكون ديريفابل كونتيني و لا ديريفي اي كونتيني. وهنايا لا ميم شوز خاصنا نشوفو لي ديريفي بارسيال لان عندنا فونكسيون ا دو فاريابل. نشوفو لا ديريفي بارابور لاكس و بارابور لايكغيك واش كونتيني في البوان 0 0. غادي نحسب
هذه ديجا حسبتها لقيت 2xy4 على x carré plus y carré 2 si x y différent. هذا هو ليليمون نوتر ديال 0 0. كتبت 0 2 باش نسامبليفي. دابا نشوفوا هاد لا كونتينيتي ديال هاد لا فونكسيون هادي. غادي ندوزو لي كوردوني بولار. de R5 cos θ sinus 4 θ على R4 وهذه tend vers 0 lorsque R tend vers 0. Donc la dérivée partielle par rapport à x point xy est continue en 0 0. De la même façon, avec la dérivée partielle par rapport à y, on a la fonction symétrique, il y a x, y, راه نفس الدور عندهم. غادي تولي لي هنايا 2 y x4 وهنايا ملي نعوض x و y بالسينوس راه نفس الريزولطا ديال الفا. غادي تجيني بحال هاد ليكسبرسيون هادي، غير هنايا تجيني كوس 4 سين θ. غادي نماجوريها حتى هي ب 2r et tend vers 0 lorsque r tend vers 0. Et par conséquent, les dérivées partielles existent et sont continues. On dit les dérivées partielles existent et sont continues. Donc, f est de classe simple.